اسم حورس عن خمسوت يعني حياة المواليد متكرر مرتين في السطر الأولاني هنا، مكتوب هنا قبل اللقب النبتي ومكتوب هنا قبل لقب النسو بيتي. هنا عن خمسوت وراها على طول في اللقب النبتي. اللقب النبتي هو عبارة عن سيدتين كانوا حاميتين لمصر القديمة. هنلاقي بيبتدي الأول بنصر الصعيد اللي هي نخبت. نخبت هي كانت الحامية لجنوب مصر وكانت سيدة الجنوب. هنلاقي هنا في رمز السلة اللي هي نب يعني سيد ونبت يعني سيدة. هنلاقي وراها على طول وجت. وجت هي السيدة الحامية لشمال مصر وهي موجودة برضو على الشكل الطبق أو السلة اللي قدامنا اللي هي نبت.